مقطع فيديو صادم يظهر فيه كيف تعلق مسافرين بالطائرة في الهواء، وبسبب تأخرهما عن موعد الرحلة المحدد قاما باقتحام بوابة المغادرة بعد إغلاقها في أحد مطارات اسطنبول والتشبث بالطائرة كمحاولة لإجبار الطاقم على العودة حتى يتمكنوا من الصعود. وقد سبب ذلك حالة من الفوضى أدت لتأخر الرحلة ساعة كاملة. تم بعدها إلقاء القبض عليهما بعد محاولات عديدة لرجال الأمن داخل المطار لضبط الموقف.